توحشت هاد الذكريات ديال الزراع ملي كنا تنصيرو الزراع ونديروه في الميدونه ونخرجو نجيبو للجيران. تنقال انايا ملي كانوا والدينا كيسيروا الزرع حتى انا كنت نسير الصراحة، حتى انايا كنا نسيروا داك الزرع، كنا نسيروا الزرع وكنا بحال في العشية حتى نصليو العصر ونديروه في الميدونه ونخرجوا في العروبية، ماشي في المدينة، في العروبية نخرجوا لتما قدام باب الدار ويتجمعوا الجيران كاملين نتعاونوا على داك الزرع نقيوه، وكانت الحلاوة والجيران ملمين واللمه ديال داك الجيران وكلشي تيتهاوى وكلشي تيضحك وتنقيو داك الزرع. المهم كانت واحد العيش حلوة ما شاء الله، وكان واحد الخير والرزق. ودابا مشاو، قالك الخير تيمشي مع مواليه، ملي مشاو جدودنا كلشي تمحى. دابا فاين ما بقاو لا الماء ديال الجيران ولا ديال العائلة، دابا راسي يا راسي، كل واحد وتيجر على راسو. مشات ديك الذكريات وديك الحلاوة ديال الجموع، غير قوله غاجيه فوق وضحك عليها ماشي بحال دابا. دابا تينا تهضر واخر تيتغامز عليك من الهي، باش تعرف بنادم هاد الزمان هذا فيه الكره والحزد قلب السن تيضحك للسن والقلب عامر بالسم، عليها ما بقات لا زكا لا بركة لا خير. حسدني نحسدك، كرهني نكرهك، ايوا هادشي اللي كاين في هاد الزمان. اي والله يهدينا، الله يهدينا، والله يهدي بشر بيت شي بشر، الله يهديه. نطلبوا ربي كنرجع ديك الذكريات وديك العيش الحلوة والزينة والعائلة وكل شي تيتلم، العائلة والجيران والحباب. صراحة كانت ايام زوينة بحال هاد الايام. الدنيا راها زينة، راه بنادم دابا في هاد الوقيته اللي خايف، اما الدنيا راها باقا هي. الا واحد تقول لك الدنيا ما عطاتناش، وراه اللي ما عطيتهاش ماشي الدنيا اللي ما عطاتكش، الدنيا راها باقا بلاصتها، بنادم اللي خايف في هاد الزمان. الدنيا راه ما قطنا والو، تيقول لك الدنيا ما عطاتناش، تينا غابه.